آه بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله الأمين، وبعد. أعزائي الطلاب في هذه المنصة التعليمية، مرحبا بكم في دروسنا اليوم. إن شاء الله ناخد درس في الجرامر، ودي يا أخوانا first lesson، درس أولى number 1 the present simple tense اللي هو فعل المضارع البسيط. وفي ال present عندنا present simple و present continuous present perfect present perfect continuous. فبكون عندنا 4 lessons تقريبا. number A rule، القاعدة I you they we or any other plural، يعني في حالة I أو you they we or any other plural مين جمع، في أي جمع، في حالة أي جمع آخر. في هذه الحالة نضيف أو نترك الفيرب infinitive. نترك الفيرب قلنا شنو infinitive. في هذه الحالة نترك الفعل مجرد. في حالة مفرد زي she or he she it or any other singular، يعني أحيانا ما نتقيد بالضمير، ممكن يكون فاعل جمع اسم، يعني أي فاعل آخر اسم جمع. فبكون في حالة جمع بلس infinitive، وفي حالة مفرد or any other singular verb بلس s or es، نضيف للفعل s or es أو نضيف له es. add es، إضافة es في حالة if the verb ends by o ch sh s double s or x، في حالة فعل انتهى بواحد من هذه الأحرف o ch sh أو s or double s or x. في هذه الحالة أننا نضيف es، لكن على شرط يكون الفاعل مفرد في حالة she he it أو any other singular subject أو أي فاعل مفرد. also we change y، أيضا أننا نغير change y، نغير y to ies، نغير ل ies، وده أيضا في حال مفرد. like example fly flies، cry cries، bury buries and so on. carry carries. في هذه الحالة أننا نحذف الواي ونضيف ies. but when there is vowel letter before y، لكن لو كانت هناك واحد من حروف الإلة الخمسة اللي هو a e i o u، حروف الإلة الخمسة، لو وجدنا حرف إلة قبل y we don't change، ما نغير y. like play، لو لقينا مفرد هناك قال لنا she أو he ولقينا play، نغلي بلايس، نديو بس اس، ما نديو اي اس، ما نحذف الواي ونديف اي اس، نخليه ونديو اس فقط. زي باي بايس، لانه قبل الواي هنا موجود واحد من حروف الإلة. اوكي نمبر بي قال لنا adverbs، ودي مهم جدا يا اخوانا. الادفيربس بورينا او بيشير لنا اشارات لنوعية الفعل او الجملة. عندنا كلمة always، usually، sometimes، often، every anytime، مثلا every week every month every year. every يعني كل يوم، كل أسبوع، كل شهر، كل سنة، كل ومعه أي زمن. seldom، rarely، generally، normally and regularly. في هذه الحالات اللي هو دي نسميه frequency adverbs، اللي هو أفعال أي ظروف التردد. فدي بورينا انه الجملة مترددة، اي بيحصل من تايم لتايم اخرى. for example number C، هنا عندنا example. for example number 1 I always give him bread for dinner. I لانه اللي هو واحد من الاشارات او always. عندنا I هنا فاعل، قلنا لما نلقى I نترك الفعل كما هو، always إشارة، والفعل give تركناه كما هو. ليه؟ لأنه هناك I. أوكي نمبر 2 they go، برضو تركنا الفعل كما هو لأنه الفاعل زي جمع to the work regularly، دي الإشارة. نمبر 3، ودي يا أخوانا في الاختبار أو في الامتحان، أن هنا ندى أو نترك محل الفعل
اللي هو زي جيف أو جو، نترك مكان شاخر أو داش داش ونغلي الفعل ده قاعد بين الأقواس. فأنت تغير الفعل إلى الصورة الصحيحة. قلنا في حالة آي نترك الفعل كما هو. في حالة زي أيضا تركنا الفعل كما هو. نمبر 3 أحمد usually watches. هنا ضفنا es للفعل watches لأنه أحمد هنا مفرد ويوجوالي إشارة. نمبر 4 هنا أحمد يوتشيس اللي هو MBC in the evening. نمبر 4 فاطمة goes. فاطمة مفرد لذلك كلمة go انتهى بأو ضفنا as we say there in adverbs أو in the rule كما قلنا في القاعدة. goes to the school every day. فgoes ضفنا له es. نمبر 5 مبارك often has، وده في حالة verb to have. عندنا في حالة verb to be و verb to do و verb to have. ففي حالة have بين قوسين ادونا كلمة have مثلا زي نمبر 5 ده نغيره إلى has. ليه؟ لأنه مبارك مفرد. لو كان الجمع نترك الهاف كما هو often has. طيب نمبر 6 as you see here نمبر 6 we have. غيرنا أو تركنا الهاف كما هو ما أدينا has. ليه؟ لأنه جمع. breakfast every day at 10 o'clock. every day هنا الإشارة، فنحن ودأنا قد تحت الإشارة، وده في الامتحان أو في الاختبار أولنا ما موجود بالصورة دي. فأنت تعرف الإشارات لوحدك، يعني ما أنا بعد عليك قد تحت هذه الكلمات وأنت براك تعرف الإشارات وتغير الفعل. فلذلك زي نمبر 7 they usually don't spend their holiday here. فعندنا usually للإشارة وزي. لذلك في حالة نفي يعني هنا جبنا كلمة do not للجمع. زي نقول do not، I do not، we do not، you do not and they do not. spent نخلي الفعل كما هو spent their holiday here. طيب let us go to number 8. قال how do you go to school every day. ده في حالة question how do you. ففي حالة you زي I فقلنا نستخدم do في question وفي النيجاتيف في السؤال وفي النفي. أما في حالة number 9 it does not نستخدم does للمفرد. she he it أحمد علي أي اسم مفرد نستخدم له does. في حالة السؤال نقول number 10 does she eat fish. وهنا number 9 does she أو it doesn't rain in summer. ده في حالة نفي وفي حالة question. لكن لو ملاحظين أخوانا عندنا number 9 و number 10 ما عندنا فيه أي إشارة، ما عندنا always ولا usually ولا sometimes. ودي حالة من الحالات. عندنا فيه number 9 10 11 12 and 13 ما عندنا فيها إشارات. وده نوع من أنواع الجمل في present simple في حالة عدم وجود الإشارات، ودي نسميه general fact حقائق عامة. في حالة الحقائق العامة أن هنا ما بنضيف إشارة أو ما يوجد إشارة للجملة. مثلا it doesn't rain in summer لا يمطر في السماء، ده حقيقة عامة. number 10 does she eat fish هل هي تأكل fish سمك. number 11 this is a beautiful picture. وهنا لو ملاحظين كلمة is this is أصل الفعل هنا أن هنا غيرناه اللي هو is. كان من المفترض يدونا بين قوسين يقول لنا شنو this dash dash a beautiful picture، وبين قوسين يدونا كلمة be اللي هو be. فأن هنا نغير البي إلى المفرد. في حالة مفرد نقول is، في حالة جمع نقول are. فنقول they are أو those are. في حالة this لأنه مفرد نقول is a beautiful picture، وده برضو حالة من الحالات. و number 12 the role of parents هنا برضو be قلبناه إلى are. ده الفعل ذاته اللي غيرناه are very important حقيقة عامة. role of parents دور الوالدين are very important مهمة جدا. number 13 the sun rises. هنا في فعل خيرنا الفعل أو ضفنا للفعل rise ضفنا له is rises from the east إنه الشمس يشرق من المشرق، ودي حقيقة عامة
Thank you so much for your listening. I am teacher Saleh, and I will meet you in group. Thank you so much.